هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. الله يزيدك يا وحش الشباب. هو الله هو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. بقول لك ايه، جواب الحجاز ده تاني. الله يفتح عليك.